السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله كيف ديما. اليوم غندير لكم غاتو بارد على شكل قلب، حيت تنبغيكم بزاف بزاف. الوغ هاد الغاتو تيحتاج لوقت، يعني تقريبا تخلوه في الثلاجه ياخذ وقته باش يصدق لكم مزيان. هو غادي يصدق، ولكن هي ضروري خاص اي حاجه الا كانت تتسمى شي حاجه بارده يعني خاصها تاخذ وقتها في البروديه. نتمنى الى عجبتكم الكاطو ديالي على شكل قلب، ديروا لي لايك كيف ديما، لايك لايك لايك، وديروا لي ابوني وتشجعني كثر. شكرا. الوغ اخوتي، بالنسبه للمقادير نتاع لاباط غنحتاجو فيها جوج مكونات اللي هما الاساسيين. البسكوي غيكون مطحون قياس 200 غرام. خديت 200 غرام تاع البسكوي، تختاروا اللي بغيتو في البسكوي. 200 غرام. غادي نجمعو ب 150 غرام تاع الزبده المذابه، هما كيما تشوفوا 150 غرام. لو غادي نحتاجو غنزيدو ليه الزبده، غنخلطو. غنخدم انا بيدي باش نعرف نخلط مزيان. هيا كما تشوفوا تجي غزاله الريحه نتاعها مع الزبده، تجي زوينه الصراحه. انا بالنسبه للمول غنوريكم المول دابا. بالنسبه للمول انا ناخذ المول على شكل قلب. غنوريكم اشنو درت. خديت المول، خديت البلاستيكه بحال هكا، قطعتها على سميتو وبديت نلصق، ندير فيها الزيتون وتلصق. علاش؟ باش ملي تبغي تحيدوها، حيت انا ما درتش هذاك المول اللي تيتحل، يعني درت بحال هكا الساخل. بعض المرات كاين انت بغيتي تحيد ليكم ولا شي حاجه، هو الطريقه الاحترافيه اللي تيديروا تياخذوا الزيف، تيسخنوه، تيديروه بحال هنايا، وبيان تيديروا الشاليمو، تيبقى يديروا الشاليمو بحال هكا داك الصغير تاع خاص بالباتيسري وتيتحيد. حنا ما عندناش شاليمو صغير، وما عندناش وما بغيناش الا درنا الزيف سخون يعني يقدر تحيد يقدر ما يتحيدش. الوغ من الاحسن ندير هذا بحال هكا، وندير البلاستيك، بلاستيكه في وسط مدهونه بالزبده ونلصق، حيت من بعد فاش نسالي وتكون جبدات فيها سميتو، ديك الساعه نقدر نبقى نحيد غير البلاستيك بحال هكا ونطرى على المول. فهمتوا؟ يعني واحد الحاجه اللي سامبل درتها انايا وصافي. انا فكره يا بغيتو تستافدوا منها. بالنسبه لهذا التبسيط حتى هو درت ليه هذا البلاطو، درت هكا البلاستيك باش تسهل عليا نهزها ونحيدها ونديرها في التبسيط اللي غادي نقدمو. الوغ غادي ندير، هاهي كما قلت لكم، هاهي الحشوه نتاعي وغنبدا نسرحها. جبريت هكا تيشويتي. هذه كاتي القطيطه نتاعي جو واه نسرحوها مزيان في كلشي البلايص. واخا تندير هذا الكاس في الاخر باش نسخ داك مزيان بسكوي. هكا هاهي البصيبات. دابا غادي ندخلها للثلاجه تقريبا واحد ساعه، المكانه حتى ساعتين تتجمد، تتجمع لينا مزيان.
غنتلاقى معكم في الطبقه الثانيه هي الكريمه. الو خوتي، بالنسبه للطبقه الثانيه اللي غادي ندير، غادي نحتاجو فيها لتر ديال الحليب، جوج فلونات على حسب النكهه اللي بغيتو، المهم يكونوا بحال يا فاني يا بنان، المهم انا اختاريت جوج بنان. هنا درت تقريبا 8 المعالق ديال السنيده، تقدروا تنقصوا لان درت على حسب شنو قالوا هنايا، تيقول لك هنا كون نسيتو الحليب فيه 3 حتى 4. انا درت هنايا 4 المعالق، 4 المعالق ما تيكونوش عامرين بزاف ياك. هنا عندي 4 تاع لي بسكويت تاع درهم، 4 ولا كريم شانتي. الوغ الطريقه اللي غادي ندير اللي هي غادي نفيض الحليب مع الفلون مع السنيده، غادي نفيضهم وخليهم واحد شويه تيبردوا، عاد غنزيدو لهم المكونات الاخرين. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه. الوغ خوتي، من بعد ما برد لينا شويه هاد الفرن ديالنا، غادي نخويو في مولينات ها كما كتشوفوا، كنحركو هكا باش يوري صغير. تنخويه في مولينات. بسم الله. غادي نزيدو ليه هاد الكيكسات تاعنا، نطلع شويه كمان هكا. انا خديت هذا بالنكهه تاع الكوك، تيجي غزال مع الحم، تيجي زوين. الا ما كانش عندكم داك البسكويت ديال تاع داك البايض اللي تيتباع في الماي الحلويات، تقدروا تستعملوا هذا في لاباط في الطبقه الاولى. نديروا 2 باكيات ونص، 2 باكيات كبار تاع 2 دراهم وباكيه صغيره تاع درهم. غادي نطرب هادو، هو الاول. من بعد ما طربت هو الاول البسكويت، غنزيدو ليه لا كريم شانتي، سنه هذه
حليتها حله. شوف الرشاده هنا. ما تنساوش بان هنا تكونوا شنو كي الطريقه نتاعي اللي بغيت تصيبوها ولا شي حاجه. هذه راه زوينه داك كريم شونتي. غنزيدوها كامله. بسم الله ونضربوها عاود. خوتي من بعد ما طحنتو ها هو باقي خليته في مونينكس. ها هي هذه خرجتها لاباط ديالي، خرجتها من الثلاجه. ها هي مجموعه وبارده وشاده في راسها. الو غادي نخلوع فيها. هذا نديرو بشويه بشويه. الا جبت المغرفه باش نخلوها بشويه بشويه. ريحتها زوينه. بسم الله بسم الله بسم الله. غادي ندخلوها غير في الثلاجه، ما غاديش ندخلوها الفريغو. غندخلوها الثلاجه عادي مده تقريبا شي 3 سوايع 4 سوايع. قد ما بردات انا نخليها تتجبد نيت يعني نقدر ما نخدمهاش حتى غدا. كون ما بردات كون ما مزيان. خوتي كما تتشوفوا ها هي غندخلها دابا الثلاجه. كي قلت لكم الثلاجه غير تحتي. انا غنخليها تقريبا نقدر نخدمها حتى غدا الصباح ولا نخدمها في العشيه، لان دابا خدمتها مع ديك جويه، خدمتها مع ديك 12 النهار باش درت هاد لاكريم. الوغ نقدر نصيبها على حسب الا قستها وتلاقيتها جمدات مع 7 العشيه ولا 8. سينو الا ما تلاقيتهاش مازال ما برداتش مزيان غنخليها حتى غدا ان شاء الله. كل ما بردات كل ما احسن. يعني نتلاقى معكم في اخر الطبقه. الوغ خوتي من بعد ما خليت الكاطو نتاعي في الثلاجه تقريبا واحد 6 سوايع، غادي نوجد الطبقه الثالثه اللي فيها ورقه ونص ديال الجيلاتين. درت ورقه ونص ها كما تشوفوا. فيها كاس ديال السنيده، كاس ديال الماء، وكاس مع عامرش ديال الحامض. وهذا هاي كتبت فيه هنايا حامض باش تشوفوا. هذا ديال الحامض غندير فيه شويه. الطريقه غادي ناخذ هو الاول هاد وراقي نتاع الجيلاتين غندوبهم في الماء. غنخلي فيهم الماء هنايا. غادي نوريكم الطريقه. وغادي ناخذ كاسرونه غنخلط فيها الماء والسنيده والحامض حتى هو. غنخليهم يغلاو واحد شويه حتى يغلاو مزيان، عاد نزيد لهم الجيلاتين. انا غنوريكم الطريقه الباقي. الو غندير هاد الكاس ديال الماء باش ما يكونش لنا حامض. نديرو كاس ديال السنيده، كاس ديال الحامض. ها كما تشوفوا ما عامرش، يعني نقولوا كاس اللارو. غنحركوهم مزيان مزيان. غنديروهم فوق عافيه مهيله حتى يغلى. ديك الساعه غادي نحيدوهم. نتلاقى معكم من بعد ما يغلى. الو خوتي من بعد ما غلى ليا الماء انا غنزيد هاد الورقه تاع الجيلاتين. غادي 2 وراقي من الاحسن. ها هي غتذوب هنايا. نبدا نحرك مزيان مزيان
درت جوج وراق، ما بقيتش درت ورقه ونص حيت عندي هاد درت الماء، زعما درت الحامض والماء كثير باش تكون لي الطبقه شويه عاليه. الوغ درت جوج وراق تاع الجيلاتين. غنزيد هاد لاغون ديال السيترون، غنزيد تقريبا نص معلقه، ولكن غنزيد ربيع يعني هانتوما تشوفوا معايا. الوغ غادي نزيد قد هكا راس المعلقه هو الاول، نبدا نحرك. تشوفوا اللون تيتشونجا بدي، وغنزيد واحد ربيع اخر قليل. ها هما كما تشوفوا شويه. ها هما كما تشوفوا، ها هو هنايا رجع اللون تاعو صفر. غنحركو بحال هكا وغادي نديرو فوق لا طاغط. الوغ خوتي هاهي لا طاغط من بعد ما بردات ليا تقريبا كي قلت لكم 7 السوايع هكاك. حيد هاد الماء باش يبانو. ها هي تجمعات. غنزيد باقي ندخلها الثلاجه باش تزيد باقي تجمع. هذه غادي نخويها بالمعلقه بحال هكا بشويه لانه حيت هو باقي سخون. بسم الله بسم الله بحال هكا. يعني من الاحسن ما تخلوش ديريكت على الحلوى باش ما تثقبش لكم، يعني ديروا هكا المعلقه. حيت الا خوتو ديريكت وهو سخون غيتثقب لكم يتثقب لكم هذيك لا كريم غتثقب. ما غاديش تاخذ وقت كثير باش تجمع لان حيت فيها الجيلاتين. هاهي كما كتشوفوا. دابا غادي ندخلها الثلاجه ثاني تجمع، تاخذ وقتها، ما غاديش نزرب عليها انايا حتى تاخذ وقت ديالها، وديك الساعه غادي نقدمها في الطبسين تاع التقديم. الوغ خوتي هاهي تشيز كيك نتاعي ديال السيترون كما تشوفوا على شكل قلب. هاهي تشوفوا الطبقه الثالثه بغيون تتبري. هاهي خليت ليها انا هادو مبغيتش نحيدهم ليهم باش يعطي ديك البنه نتاعو على الحشوه الوسطانيه. هاهي نتمنى الى عجبتكم تشيز كيك نتاعي تاع السيترون. ديروا لي لايك وديروا لي ابوني وشكرا لكم. الوغ خوتي هيا كما تشوفوا هيا مجموعه. انا حيت قطعتها وانا نقول لا تنصورها لهم
هيا عاوتاني غنقول لكم الى عجبكم الكاطو تاعي البارد، ما تنسوش ديروا لي لايك وديروا لي ابوني، وشكرا لكم. بسم الله.